جلنته قوفا في بونته علمنا ما فتنته علمي سلمى قبفتي سفيان الثوري واني رسول ربي صلى الله عليه وسلم علمي في روب ولد فكي سنيف كان علمنا ما نبي محمد أرضي في روبت فكي سنسيت علمي روب فكي سني نما دجت فكي سن دجن فكي صديق ود النبي محمد دجن تك دجي أشوا تبشان قال لك امسيته هو تكون بكيلجين دجن تك دجي أكا كتا كبشان قفا كوسا تيتيس بشان وفي هدود نما قفا قبتيتيس دجن تك مو دجي البودا بيجي قبتا بشان قد دويدي وان كريك أبو علم نماتي في تجاجير هريف النتو كنت بكيلجيتو رسول صلى الله عليه وسلم نمني بيكم سأرقمين أجيلما أرقمين كيبالي أكدتشي البودا سنية نبي محمد بشان قال لك امسيته وفي ذلة دويته قبته واني اسين قلبي بفتل علمنا ما تجاجر لما فهم بچه أشوات بشان قال لك امسيته تبرسو ملي واني تقرى مرأة بشان تدون الرانول قالوا دعاتك وغرسيه طالب العلم يقصده من قبل بچه صدقات رسول ربي همن بچه أكاكتا بشان الرتك وفميتا وفيه الدود وفيه التنين تجاجلمت قالوا بشان أبته هريكو فتجاجلت سنفكينا مع علمي قرأي الحافظ الناقل نما علمي كفتبرس وهو كجسر على ظهر جهنم